عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في هذه الحلقة 162 من برنامجنا لحظات قرآنية. ولا زلنا في الرد على ولي العهد السعودي في أكذوبة الإسلام الوسطي، وإحنا في الحلقة الثالثة من هذا العنوان. وقلنا أن حكاية الإسلام الوسطي هذه أكذوبة وخطيئة كبرى، أنها إسلام واحد. أما المسلمون فهم مختلفون وهم في شقاق، شأن كل أصحاب الأديان الأرضية. لكن ما نتساءل، يعني كيف يكون المسلمون ممثلين للإسلام وقد اختاروا لأنفسهم ألقاب وأسماء أخرى؟ يعني ربنا سبحانه وتعالى يقول هو سماكم مسلمين من قبل وفي هذا، ده في سورة الحج. لكن بتلاقي طلعت بقى التصوف، الصوفية دين. حتى كلمة التصوف دي مش موجودة في القرآن على الإطلاق. وكلمة التشيع، كلمة شيعة في القرآن الكريم مذكورة لكن بمعنى مختلف، مش بالتبري والتولي. وكلمة السنة موجودة نسبة لله سبحانه وتعالى، سنة الله، لكن مش بالمعنى اللي اتعمل به الدين السني. فأصحاب الأديان الأرضية سموا أنفسهم أسماء مخالفة أو غير الإسلام. فإزاي احنا نعتبرهم من حيث الاسم ممثلين الإسلام، هم اختاروا اسما آخر لا يمت بصلة إلى الإسلام لكلمة مسلمين. منهم الشيعة، منهم الصوفية، منهم كذا. وبعدين في داخل بقى السنة بتلاقي الحنابلة، وبتلاقي الشافعية، وبتلاقي المالكية، وبتلاقي الأحناف. وبعدين بتلاقي في داخل الشيعة بقى 37 38 مذهب وإلى آخره. والتصوف والطرق لا أول لها ولا آخر. يعني هم مغرمون بإطلاق أسماء مختلفة، وحتى هم في شقاق في هذا. فإزاي أنت تعتبرهم ممثلين للإسلام؟ ده أكتر من كده. هل النبي محمد عليه السلام، ونحن معنيون بالدفاع عنه، هل كان يجسد الإسلام؟ أقول لك لا. ومن يعتقد أنه عليه السلام كان مجسدا للإسلام فهو كافر بالرسول، وكافر بالقرآن، وكافر برب العزة. ليه؟ لأنه لو كان مجسدا للإسلام إذا كان لا يمكن أن يخطئ، لكن كان يخطئ ويعاتبه ربه. يقول له عفى الله عنك لما أذنت له. يقول له وتخشى الناس والله حق أن تخشاه. ويقول له يا نبي لما تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك. يعني لو كان ممثلا للإسلام في الأوامر والنواهي ومية مية في الطاعة، بالتالي مش كان ممكن هيخطئ ولا كان ممكن يجيله عتاب. إذن اللي يعتبره ممثل الإسلام بيكفر بكل هذه الآيات اللي فيها عتاب وفيها لوم للنبي، بل بيكفر باليوم الآخر، لأنه عليه السلام سيأتي يحاسب يوم القيامة، سيموت وسيأتي أمام الله سبحانه وتعالى يتخاصم مع أعدائه أمام الله. ربنا سبحانه وتعالى يقول إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. يعني هو هيحاسب، وأنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. فنسألنا الذين أرسل إليهم ونسألنا المرسلين. يعني لو كان ممثلا للإسلام مجسدا له لم يكن ليحاسب يوم القيامة، لكن سيحاسب. لماذا؟ لأنه مبلغ فقط، مبلغ، وما يعني يتبع التبليغ من تبشير وإنذار إلى آخر الآيات. ومع رسول البلاغ دي تكررت في القرآن كثيرا، حتى أصبحت مثلا شعبية، يقول لك يا عمي مع رسول البلاغ. فإذن هو وظيفته التبليغ فقط، لكنه سيسأل وسيسأل يوم القيامة، وكان في حياته يخطئ ويستشير إلى آخره. فإذا هو ليس ممثلا للإسلام. فإذا كان عليه السلام ليس ممثلا للإسلام، هتجيب له واحد صايع وتقول له ده بيجسد الإسلام؟ إزاي؟ الإسلام يحكم ولا يحكم عليه. الإسلام هو القرآن، والمسلم أو المسلمون إذا كانوا مسلمين حقا عليهم أن يحتكموا إلى القرآن في إصلاح أنفسهم. أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل لكم الكتاب مفصلا؟ هذا هو ما ينبغي أن يكون.
أن نحتكم إلى القرآن في إصلاح أنفسنا، وهذا ما نفعله نحن أهل القرآن. أهلا بكم أحباتي في برنامجنا لحظات قرآنية، وفي قناتنا أهل القرآن، وفي موقعنا أهل القرآن، في كل ما تسألون عنه من أسئلة. ولا تنسوا المشاركة في القناة، وأن تعملوا شير ولايك. وعليكم السلام.